الزول في اللون يدوي يسمى مرحبا سيون. مرة ثالثة وقيلا وكو دا جورني بون. كان خبر عاجل في المالي، في الفرونتيير نتاعنا من بعد ليبيا دوكا عندنا المالي. المالي تكلموا على انقلاب عسكري. ما كانش يعني اخبار يعني رسميه. لي زاجونس دو بريس يتكلموا على اطلاق نار في دون اون كازرن. اخرين يقولوا باللي كان ميتونغي في واحد الكومب قريب العاصمه باماكو. سمعوا الناس اطلاق نار في العاصمه مالي، في عاصمه مالي. عده كيما اسمه صحف تكلموا على هذا الخبر هذا. مازالوا مازال الخبر قد ما كانش. كان خبر اللي يفودغي لو بروندر افيك بوكو دو بريدونس. يقولوا باللي الرئيس المالي ابو بكر. وهذا تكون معلومه بتاتر كما قال واحد صحيحه، مي فودغي لا بروندر توجور بار بوكو دو بريدونس. Le président Keïta aurait été arrêté par des soldats mutins, selon des sources, différentes sources. Hein. Voilà. على حسب ما يقولوا. اسمحوا لي. بون كان ريتر ثاني، لاجونس ريتر تكلمت على الموضوع هذا، وين يقولوا البريزيدون ماليان هذا ابراهيم بوبكر ايتي اريتي. Qu'un porte-parole du président Keïta n'a pas pu être contacté. Le président Emmanuel Macron, parallèlement, حتى هو peut-être يقول لك هضر مع البريزيدون. دونك كما تشوفوا الخبر مازالت ما كانش حاجه صحيحه. الوغ مازال ما كانش خبر يعني رسمي واش راهو صاري في واش راهو صاري في باماكو. دوك نروحوا نشوفوا مع بعضنا دي شان دو تيليفزيون. نبداو بنتاع المالي. كما تعرفوا البلدان الافريقيه هذه هي البلدان الافريقيه كي تظل الحاله مخوذه في كاش بلاصه. هما بون اذا ما ماهمش يعني العسكر اللي يدخلوا على هذا لي شان يبقاو ما يمدوا والو حتى يعطوهم امر باش يقدروا يتكلموا. نروح نشوفوا بعض دي شان ونعاودوا نرجعوا. كما راكم تشوفوا معايا هنايا هذه سونشان نتاع المالي. سونشان تاع المالي. فوالا معقبين. معقبين حاجه يعني غير ديفيزيون كما راكم تشوفوا مع الفوق خلاص غير ديفيزيون يسمى ميشون ديريكت. فوالا يهضروا على الفوال ويهضروا على الحوايج كيما هكذا. دونك هذو هما لي شان نتاع المالي. كان وقيله دو شان. هذه لا بروميير شان شفنا، لا بروميير شان هذه لا دوزيام شان ثاني كيف فوالا غنا يعني ما كانش حاجه يعني اللي نقدروا باش تعطينا خبر واش راه صاري في باماكو. دونك هذه هما لي شان اللي كما تشوفوا مالي. بصح ما كانش يعني حاجه اللي نقدروا نقولوا باللي كاينه حاجه رسميه ولا لا. بون من بعد الشان تاع المالي نشوفوا شان تاع قطر المعروفه الجزيره. يتكلموا بصح ما كانش حاجه على المالي. المتحدث باسم الخارجيه السودانيه في حل المتحدث باسم الخارجيه السودانيه الاتصالات قائمه بين السودان واسرائيل قبل الاعلان عن تطبيعها مع الامارات. دونك هذو يهضروا على كيف اسمه مازالوا يتكلموا على هذا كيف اسمه تطبيع مع اسرائيل يعني ما بين الدول. كما على بالكم كان الامارات العربيه صاي كما قال واحد داروا باش يديروا اتفاقيه مع بعضهم. عندك المشكل تاع المالي مازال ما كانش يعني حاجه اللي نجموا ناكدوها ولا ننفيوها. حتى كما تشوفوا القنوات العربيه مازال راهم في عقاب المشكله تاع السودان واسرائيل وكما اسمه والامارات العربيه. نقدر نزيد نروح نشوفوا بعض لي شان اللي كما يتكلموا. هذه قناه تاع العربيه. القناه العربيه راهم يتكلموا على موضوع واحد اخر. ما كانش يعني خبر اللي يمد باللي واش كاين في المالي. بون هنا
بالك يهضروا على جو سي با على بالك على سبور ولا على جو سي با. نادي برشلونة يلقي مديره الرياضي إيريك من يقيل يقيل النجم الساحلي عن غياب لاعبه مالك من لم يتزوج. بون بور لانستون ما كانش خبر اللي نجمو ناكدوه ولا نفيوه على واش راهو صاري في باماكو عاصمة مالي. هذه نوتر شان عرب عربية الحدث ولا ما واش هذه بون نعتوا في المحكمة نتاع لبنان ونعتوا منها الخارجية اليمنية مسؤول الإعلام بالبرلمان التونسي ترجع مغادرة الغنوش لرئاسة البرلمان مع بداية السنة البرلمانية. دونك مازال نزيدو نشوفو دوطر شان سي فو فولي. بون روسيا توداي حتى هي معرفة تمد اخبار عاجله ومنها كل يتكلموا على هذا محاكمه المحاكمه تاع الاغتيال الحريري. دونك ما كانش بور لانستون دي زانفورماسيون سور لو مالي. فوالا بوتيتر هنايا اعتقال الرئيس كيتا ورئيس الوزراء سيسي بحسب احد قاده التمرد. دونك هذه سي تونشان لاشين 24 نجموا نسمعوا بالعربيه. هذه وقيله في فرنسا لاشين هذه اون فاي كوتي واش تقول هذا. وفق الوكالة دائما إسرائيل لن تخاطر بمصالحها الأمنية كجزء من اتفاقية بون مازالوا يهضروا على اسرائيل هنا. بون مدوا غير في الشريط. عسكريون يسيطرون على معسكر قريب من العاصمه باماكو والحكومه مستعده للحوار وتطالب اسكات السلاح. مالي الدول المجاورة تدين ما اعتبره تمردا في باماكو وتدعو العسكريين إلى العودة فورا لسكنهم. اعتقال الرئيس كيتا ورئيس الوزراء سيسي كيتا بحسب أحد قادة التمرد. فوالا هذا هو الخبر العاجل كما راكم تشوفوه معايا. ولا اتوندي فوالا هذا هو الخبر العاجل. هذه هي واش راهو كاين بوغ لانستون. بون هذه لا شين بي اف ام تي في نورمالمون لي سبيسياليزي في لي زانفورماسيون. حتى هما كما راكم تشوفوا ما يتكلموش بور لانستون على المالي. راهم يتكلموا على بوتيتر شغل على لا سونتي ويهضروا على الرياضه. مي كما تسمعوا معايا ما بون تحملوا تسمعوا. Et ils vont mieux. Donc si on avait parlé de la même chose au mois de juin, la situation était très différente au point de vue personnel. دونك يهضروا على الوباء هذا ما كانش بور لانستون. هذو هما الاخبار اللي كاينه بور لانستون من عاصمه باماكو. وشفنا كلكو شان اللي مازالوا ما تكلموش. على كل حال مام يكون صح الخبر هذا نتاع الاعتقال نتاع الرئيس. سي سوري سارتان باللي القوات الفرنسيه راح تتدخل على كل حال باتفاقيه مع الامم المتحده ويوليو يرجعوا المياه الى مجاريها. دركا راح هذاك الوقت نتاع الانقلابات العسكريه ما كانش منها. سي امبوسيبل باش يخليوهم يحكموا البلاد ولا يديروا منها. دوك يعطيو لهم مام لو تكون صح باللي السي الرئيس كيتا اعتقل. هذه اذا ما قتلوهش ولا منا تكون ساعات برك ويطلقوا السراح نتاعو. وهذو كيف اسمه الانقلابيين رايحين يستسلموا باسكو مالي بلد صغير بلد افريقي. مام الكلمه ما تكونش للافريقيين وما تكونش للعرب. الكلمه تكون الاقوى تكون كيف اسمه لي جوندارم دي موند اسافوار لي ستازوني دامريك لانجلتير فرنسا والناس اللي عندهم كيف اسمه الكلمه فلونو هما اللي ما بينهم الروس ثاني كيف اليو ار اس اس. بصح هذه من بعد ان شاء الله نشوفوها. اذا كش ما كان خبر يكون ثاني على هذه المشكله على هذا الانقلاب في اللي تحدثوا عليه في مالي نعاودوا نرجع لكم ان شاء الله من بعد ونعطيكم الاخبار. نقول لكم كيف ندير هنا.